Aujourd'hui, on va travailler la petite coupe d'une construction à un seul niveau. Construction à un seul niveau, ça veut dire un rez-de-chaussée avec terrasse inaccessible. Inaccessible, ça veut dire la terrasse ما كنطلعوش ليها. Donc, on va voir premièrement la légende ديالها. On va expliquer un peu la légende ديالها de la petite coupe. Premièrement, on a la partie de la fondation. On a deux parties. On a la partie de la fondation ou on a la partie élévation. Élévation. Donc, من niveau ديال لو سول تحت c'est la fondation, c'est la partie ديال fondation, ومن niveau ديال لو سول الفوق c'est élévation. Donc, premièrement عندنا هنا البيطون de propreté. عندنا البيطون de propreté اللي جا تحت من le mur de fondation. هذا c'est un mur de fondation. هنايا c'est un chaînage en béton armé. حنا غنشوفوا الشيناج كيفاش كيكون اون بيطون ارمي. هو هذا كنسميوه ان شيناج اون بيطون ارمي لانه فيه لي زارماتور وكيتكون البيطون. دونك سي ان شيناج اون بيطون ارمي. هذا هو لا كوب ديالو، لا كوب ديال لي زارماتور ديالو. سي ان شيناج اون بيطون ارمي. بارفوا كيكون عندنا شيناج انفيريور اي شيناج سوبيريور. امتى كيكون عندنا هاد الشيناج انفيريور؟ هاد الشيناج انفيريور ملي كيكون عندنا شيناج انفيريور شيناج سوبيريور، هذا كنسميوه شيناج كنسميوه لا سيميل فيلونت. امتى كتكون عندنا؟ ملي كيكون عندنا لو سول فيها ان بروبليم كنديرو هاد لا سيميل فيلونت. وعلاش كنديرو الشيناج سوبيريور؟ هنا غادي نشوفوا هاد لا بارتي اللي بقات لينا في الفونداسيون. عندنا هنا لونغرين. هاد لونغرين جا تحت من لو مور دو ريفون ou bien le mur porteur. هنايا غادي نشوفوا هاد لونغرين كيفاش داير لي زارماتور ديالها. وهذا كنسميوها لونغرين اون بيطون ارمي لان فيه الكادر ديال لي زارماتور وفيه عندنا تحتها البيطون دو بروبروتي وكتكون حتى هي البيطون. دونك هاد لونغرين كتجي ما بين لي بوطو وكتجي تحت من لو مور بورتور. هنايا عندنا ان بلوكاج. كنديرو التيراسمون. برومييرمون كنديرو التيراسمون. ensuite كنديرو ان بلوكاج دي بيير كنحطو فوق منه لا دال دو سول. هاد لا دال دو سول اللي كيكون فيها ان تري سودي وكتكون البيطون بلس ان تري سودي. هاد البلوكاج يحمي لينا لا دال ديالنا كونتر لوميديتي. هنايا غادي نشوفو لا بارتي. هنا شلنا لونغرين بلوكاج، شلنا هاد سميتو الشيناج هذا. دابا غنشوفوا لا بارتي اون إليفاسيون. لا بارتي اون إليفاسيون عندنا هنايا لو مور داليج كيتسمى ان مور داليج. هاد لو مور داليج هو لو مور اللي كيسيتيي او دوسو دو لا فينيتر. كيسيتيي او دوسو دو لا فينيتر كنسميوه لو مور داليج. جا تحت من الشرجم لو مور داليج. هنا سي لابوي. لا بارتي اون بيطون ارمي اللي جات في لا بارتي انفيريور ديال لا فينيتر كتسمى لابوي، ولا بارتي سوبيريور لا بارتي ديال البيطون ارمي اللي كيسيتي او دوسو دو لا فينيتر كتسمى لانتون. لا بارتي انفيريور سي لابوي، لا بارتي سوبيريور سي لانتون. هنايا سي لو مير اكستيريور. هنايا سي لا بوتر. غادي نشوفوا لا بوتر سي ان بوتر اكستيريور. غادي نشوفوا لا بوتر حتى هي كنسميوها بوتر اون بيطون ارمي لان فيها الكادر اي كومبري لا دال شفتوها طالعه حتى الفوق. دونك لان فيها لي زارماتور ديالهم، لي زارماتور ديال لا بوتر طالعين حتى الفوق. دونك فيها الكادر ولي زارماتور وكيتكون البيطون. هذا هو علاش كتسمى اون بوتر اون بيطون ارمي. دونك هذه سي اون بوتر اكستيريور وهذه اون بوتر انتيريور. دونك لو مور اكستيريور لاصقه فيه لا بوتر اكستيريور ولو مور انتيريور كي فوق منه لا بوتر انتيريور. دونك لو مور انتيريور كيتنزل عليه لي سيبورت لي شارج بحال لو مور اكستيريور، ولكن لو مور اكستيريور il est exposé aux intempéries. Donc il est exposé aux intempéries. Donc كتكون فيه واحد لا كوش كونتر ديال البروتيكسيون كونتر لوميديتي. هنايا هاد لو مور انتيريور il supporte هو لي شارج وكيكون ليبيسور ديالو supérieur à 15 سنتيمتر.
وكيكون دايز اونتر فلاكس، كيكون دايز فلاكس ديال لي بوطو، وكيكون فوق منه لا بوتر، كيكون دايز فلاكس ديال لي بوطو. هنايا عندنا شنو عندنا هنايا كلوازون. هاد الكلوازون شنو الدور ديالها؟ بوغ لا سيبار ملي كنديرو لا كونسيبسيون في لي كونستركسيون كنديروها بوغ لا سيباراسيون ديال لي بيس اي بوغ لا ديكوراسيون. بوغ لا سيباراسيون دي بيس كيكون ليبيسور ديالها inférieur à 15 cm، يعني 8 cm 10 cm كيكون ليبيسور ديالها inférieur à 15 cm. il ne supporte pas les charges. donc هنايا هذا كتسمى سي لا hauteur ce plafond. la hauteur ce plafond c'est la hauteur libre entre les dalles. la hauteur libre entre les dalles. donc هذا سي البلانشي هو. هذا البلانشي هو سي une dalle ourdie فيها 16 plus 4. ça veut dire عندنا هنا 16 ديال الوردي، وهنا فوق منه اون طابل دو كومبرسيون ديال 4 سنتيم. ها هي 4 سنتيم ديال لا طابل دو كومبرسيون اللي فيها فيها واحد التخيي سودي، هذا الحديد تخيي سودي، وفيها البيطون. وهنايا الوردي اونتر الوردي كل اونتر لي وردي شفتوها كاين لي بوتريل بريفابريكي. اونتر لي وردي كاين لي بوتريل بريفابريكي. هنايا صافي كملت لكم هاد لا بارتي. وهنايا سي لو مور داكروتير. لو مور داكروتير سي لو مور ديال لا تواتور تيراس. لو مور ديال لا تواتور تيراس. وما تنساوش تابوناو باش يوصل لكم الجديد.